Bismillahirrahmanirrahim. Ismi Nur Asila binti Hasbi. Awalan, نرى المصطلحات في هذه المقالة. ظواهر النصوص المحوسبة يعني Computerized Textual Corpora تحزن بها عينة من النصوص الفعلية التي تمثل الاستخدام الواقعي للغة يجري على أساسها تحديد معاني الكلمات داخل سياقاتها فعلية. وثانيا عجيب. عجيب يعني موقع يقدم حكمة ترجمة مجانية ليس فقط من كلمة لكن للصفحات والمواقع الإلكترونية. وثالثا حوسبة معجم العربي يعني Computerization of Arabic Dictionaries. وأخيرا قرص مدمج يعني CD-ROM. والأفكار سأتكلم اليوم من هذه المقالة والمعجم العربي على شبكة الإنترنت بالنحو نموذجين. أولا، قد صار خيار حوسبة معجم خيارا أساسيا وبالفعل بدأوا بمشروع حوسبة للمعجم العربية بإدخال مجموعة كبيرة من المعاجم داخل قرص مغلوق يعني داخل CD. وقد نشرت دراسة لعلي علمي موسى بعنوان إحصائية جذور معجم لسان العرب باستخدام كمبيوتر، ونشرتها هذا المقالة في جامعة كويت. إنما نفذ بعض علماء اللغة المحدثين مشروعا أكثر أهمية، وقد حوسب المرحوم دكتور خليل وزميله في حوسب بحارس لسان العرب في 6 مجلات ووضعت كلها على قرص مدمج يعني CD-ROM من إمكانيات متنوعة من البحث المتقدم. ثم استمرت جهود العلماء والباحثين وتنامت طموحاتهم حتى صار عدد غير عقيم من معاجم عربية متاحة للاستخدام على مواقع مجانية في شبكة عالية يعني شبكة الإنترنت. مثلا موقع عجيب أتاه للمتصفحين إمكانية البحث في 7 معاجم العربي. وهذا هو أصل لموقع عجيب. العجيب بدأ ممكن في 2000 وهذا موقع لم توجد الآن لأن ممكن لسبب يوجد كثير موقع معاجم العربية إنترنت مجانيا مثلا جوجل معاني وغير ذلك. وقد صنف نبيل على مجلة رئيسية لاستخدام حاسوب بمكنة معجم بثلاثة حقول. وأولا تحذير معاجم إلكترونية يعني على شرائح مغناطة أو ضوئية أو شجرات إلكترونية، وذلك لاستخدامها في معالجات لغوية مختلفة وفي أغراض ترجمة آلية وأغراض تعليم واكتشاف أخطاء إملائية وتصحيحها وما إلى ذلك. وثانيا تحليل العلاقات التي تربط بين مفردات معجم كعلاقة بين جذور كلمة وصيغة صرفية، علاقة متعلقة بمعاني ألفاظ، علاقة ترادف، اشتراك لفظي، التضاد أو علاقات موضوعية. والثالثة تحليل مفردات معجم المستخدمة بشرح معاني مفرداته، وهي دراسة
ذات أهمية خاصة ببحوث الدلالة معجمية ونظم الفهم الأوتوماتي. قد وجد الباحث يعني أن تحليل هو مفردات معجم. وقد وجد باحث في توصيف الدكتور نهاد موسى سيدا جيدا لهذه الصورة، ويتمثل هذا التوصيف بمحدد التالي. أولا، تغير صرفي. مثلا أولا نوع الكلام، مثلا اسم، فعل، حرف، عدد. البنية مثلا مجرد، مزيد، صحيح، معتل، لازم، معتاد، مبني لمعلوم، مبني لمجهول. يعني هو بنية الكلمة والآية. والعدد، عدد هو مفرد، مثنى أو جمع. الجنس هو مذكر أو مؤنث. الزمن هو ماضي، استقبال، ماضي مستمر، وحال. اقتضائي يعني فاعل، مفعول مطلق، مفعول لأجله، مفعول فيه، مفعول معه، مفعول به. الجهة يعني هو متكلم، مخاطب أو غائب. الأصل يعني عربي، فارسي، تركي، إندونيسي. والصيرورة يعني مثلا جاهلي، إسلامي، أندلسي، عباسي. والموقع هو مثلا بعد كان وأخواتها، بعد إن وأخواتها، بعد حرف جر. وحالة الإعراب يعني مؤرب بالواو والياء، بمثنى وجمع مذكر سالم، بالضمة والكسرة لجمع مؤنث سالم، وغير ذلك. المعنى هو عاقل وغير عاقل، حي وغير حي. التعريف وثانيا هو تعريف والتنكير يعني معرفة. مثلا ضمير، اسم إشارة، اسم علم، اسم موصول، وغير ذلك. وتشير الدراسات إلى أن حوسبة معجم عربية تمر حاليا بنقله نوعية حادة ترجع إلى عوامل عدة أهمها. أولا، ما وفرته تكنولوجيا المعلومات من وسائل لتجميع مادة معجمية وتصنيفها وتحريرها. ومن أهم هذه الوسائل ما يعرف بذخائر النصوص المحسوبة Computerized Textual Corpora. وثانيا، توسع في نظم معالجة اللغة الآلية، خاصة نظم ترجمة آلية. وثالثا، الثورة التنظيمية التي نجم عنها تصميمات مبتكرة بقواعد بيانات وقواعد معارف معجمية. وأخيرا، إقبال الشديد على تعليم إنجليزية لغة ثانية، وأدى هذا إلى تنويع حكمة معجمية. وأخيرا هو تتمثل أبرز التوصية التي يقدمها هذا البحث، يعني هو فكرة يقدم الباحث لهذه القضايا. أولا، أن تقوم مجامع اللغة العربية بإيلاء مزيد من العناية والاهتمام بقضايا حوسبة اللغة العربية وتوفيرها بأوعية رقمية. وثانيا، أن تضع أقسام اللغة العربية والحوسبة في الجامعات، يعني برامج تعاون مشتركة لإنجاز مشاريع أو أطروحة ماجستير
أو PhD أو دكتوراه. وثالثا استيفاء بقية معاجم عربية بإلحاقها بما وضع منها على شبكة الإنترنت. ورابع إصدار مؤسسات بحثية والأكاديمية مزيد من المجلات المتخصصة بقضايا حوسبة العربية ودورها في نقل المعلومات الرقمية. وأخيرا إصدار مجامع اللغة العربية مجلات متخصصة في دورات والأبحاث المعجمية وتطوير معاجم العربية وحوسبتها. وهذا فقط مني. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.